السلام عليكم. واش غادي نقول لكم واحد l'information دابا؟ Par hasard غادي نلقى واحد القناة فرنسيه، صراحة تدعي للرعب، باغا تجري على السياح باي طريقه. وقفوا على فرنسيين وقالوا لهم حشومه شي تديروا، ما كاين حتى شي حاجه، الناس عايشين normal، كضربوا السياحة ديال هاد البلاد والناس عايشين من السياحه. و vraiment هادشي خص السلطات توقف على هادشي. اي واحد تيصور خصو يوقفوا ويسمعوا شنو تيقول، فهمتي؟ لان الزلزال partout، راه اليوم هنا وغدا في فرنسا وبعدا في الطاليان وهي غادا finito. علاش انسان دايرين واحد الشوشره وما عرفت شنو، بحال ال fin du monde غيبدا من المغرب؟ زلزال قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله، الحمد لله على كل جات من عند الله، الحمد لله. هادشي خص الانسان يوقف عليه. منين شافنا وقفنا حداه ما بغاش يدوي، كنتسناهم دابا يهضروا، ما بغاوش يهضروا نهائيا. Savoir, madame, la terrasse, pour voir un truc.